احنا نعرفوا انه المنظومة نفسها اللي خدم فيها منصف المرزوقي هي منظومة تدميرية للدولة التونسية. معناها كان فما مخطط لتدمير الدولة التونسية، لتخريب المؤسسات التونسية. إذا القرار هذا بتاع إلغاء التأشيرة ما عنده حتى علاقة وقتها لا بحقوق الإنسان كما يدعي ولا بحقوق المهاجرين. هو قرار يدخل في إطار تدمير الدولة التونسية والإطاحة بها. في إطار التفاعل معك سامحني سي مصطفى بعد إذنك، المرزوقي يقول في تدوينه في جويلية 2023 على صفحته الرسمية، قال لك اللي قاعدين يجيوا لتونس ما عندهمش أوراق، قاعدين يدخلوا بطريقة غير قانونية غير شرعية. قال لك القرار متاع رفع التأشيرة ما عنده حتى علاقة بالوضعية اللي موجودة فيها تونس اليوم. لو والله اكتب إنه الأفارقة الأغنياء والمثقفين والطلبة ما عادش يجيوا اليوم لتونس على خاطر الوضع الداخلي المتأزم. هذا تبرير معناها سخيف، تبرير معناها ساذج، لأنه يحب يغطي على الجريمة متاعه وقلب يعني الحقيقة. وهو في الحقيقة كان المشروع متاعه هو مشروع تدميري كما قلت لك، مشروع تخريبي، وكانت هي المنظومة بكلها اللي هو يعمل في صلبها هي كان عندها الهدف هذا، وهو الإطاحة بالدولة الوطنية وإدخال الفوضى في البلاد، لأنه المشروع متاعهم هذوما ما ينمو إلا في إطار الفوضى. احنا هنا نحب نعرج على حاجة ليلى، هي أنه المسألة احنا ما زلنا المشكل الكبير هو أن ما زلنا في مستوى طرح الأسئلة. احنا الطوفان غمرنا، واليوم احنا في مرحلة الإجابات الفاعلة، مرحلة التحرك بسرعة قبل فوات الأوان. احنا كيف نطرح المسألة من المنظور هذا نتساءلوا كيفاش معناها المهجرين هذا ما مش مهاجرين غير نظاميين، هما مهجرين. الناس هذوما يقطع لك آلاف الكيلومترات بدون مراقبة، يجوا مباشرة للصفاقس أولا كمحطة أولى. كما قلت لك هما ما همش مهاجرون، هم مهجرون من قبل مافيات إجرامية. إذا كانت شبكات الإجرامية هذه هي اللي قاعدة تقوم بالعملية هذه، علاش تأخرت السلطات على امتداد 13 سنة في تفكيكها؟ الرئيس قيس سعيد أشار بطريقة ضمنية إلى أن اللوبيات اللي ترعرعت في أحضان المنظومة السابقة ما زالت فاعلة، وهي اللي تتحرك الآن لزعزعة أمن البلاد. هنا كيفاش نواجهوا المنظومة هذه وبقاياها؟ أنا حاب نسأل سؤال. توا سيارات الأجرة اللي تمشي تنقل المهجرين من الحدود الجزائرية، يا أخي السيارات هذه مراقبة ولا مش مراقبة؟ أنت تعرف ولا لا أن العديد من الأفارقة هم أنفسهم في تونس كونوا شبكات لتهريب المهاجرين. هذم ناس توصل للحدود الجزائرية، تلقى شكون يستقبلهم، وتلقى سيارات بتاع أجرة تنقلهم، ويلقوا أدلاء أيضا يوجهونهم إلى أماكن إقامة مهيئة مسبقا. العملية هذه ما تشملش الحارقين هذوما المهاجرين، تشمل تهريب المخدرات، تشمل تهريب البشر، تشمل تهريب الأسلحة، تشمل تجارة البغاء، تشمل تدليس جوازات السفر، وحتى تدليس الشهادات، وتدليس حتى شهادات تسجيل في بعض المعاهد والجامعات الوهمية. معناها في إطار هذا الكل، في إطار ما يسمى بالإرهاب المعولم. أخي أنت تعرف أن طريق التهجير طويل جدا، والناس كل توا الباحثين الاستراتيجيين يعرفوه. ثم جهات رسمية ونقولوها بكل وضوح، وأخرى غير رسمية داخلية وخارجية متواطئة في عملية التهجير. تعرف المنطلق نتاع الهجرة منين يجي؟ من نيجيريا، ثم يمشي لغينيا، ثم يتحولوا ساحل العاج، ثم تشاد، ثم مالي، ثم الجزائر، وبعدها ليبيا، وبعدها تونس، ويمشوا ديريكت للمحطة الأولى في تونس هي صفاقس، لأن صفاقس تتوفر على بيئة تحتية بتاع تهريب، البحر والطرقات. إذا هل الخط هذا الطويل، هل كل معناه يتعدى على البلدان هذه الكل ما هوش مراقب،